أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آيت نمبر 132. أم كنتم شهداء أم كنتم شهداء إذ حضر أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لابنيه ما تعبدون من بعدي أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لابنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لابنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون.